Yo يا حلوين، اليوم هذا المقطع راح نشوف مع بعض عملية كورونا ونشوف الأحداث اللي نزلت اليوم الصبح حبايبي، وراح نشرح لكم مع بعض ونشوف كيف نعمل المهمات ونحصل على أجمل جوائز. Let's go. اهلا وسهلا احبائي الكرام، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كيف تمام يا احلى ناس حبايبي. مثل ما انتم شايفين اليوم نزل حدث جديد جميل جدا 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 حبايبنا، كثير اشياء جوائز جميلة وكثير كثير حلوة حبايبنا. قبل ما نبلش بهذا المقطع لا تنسوا تصلوا على الحبيب محمد الله يخليكم، وحبايبنا وبتشكر كل الحلوين عم بيعملوا تاجات على الانستغرام حبايبي. لا تنسوا تكملوا كملوا حبايبنا، كملوا كملوا، لا تنسوا تكملوا. ايه هيك صح، كملوا يعني كملوا بعمل التاجات حبايبي، لا تخسروني. بتعرفوا انا كمان بسجل الفيديو بكون الصبح داخل بحيث ماني مصحصح. Okay حبايبنا خلينا ندخل على حدث لانه شوي بده فيه كثير اشياء لازم افرجيكم اياها. Okay okay حبايبي، هذا الحدث اللي نزل اليوم حبايبي، عملية كرونو. طبعا حبايبي هي مثل ما انتم شايفين من 13 ل 25 ديسمبر، نحن اليوم 13 ديسمبر ل 25 حبايبي في مهمات وفي جوائز مثل كل احداث اللي بتنزل دائما حبايبي، نفس الشيء، نجمع token نحصل على جوائز، نبقى نسجل نبقى نعمل مثل هالحدث هذا، سجل دخول يوميا تحصل على هي. هذا هو حبايبي الحدث، مو كثير صعب ولا شيء، حبيت اعمل لكم فيديو خفيف نظيف عشان اشرح لكم اياه وندخل نشوفه مع بعض حبايبنا الكرام. طبعا شباب هون، طبعا هون حبايبنا هم مهمات لما تدخلون على عملية كورونا في عندكم مهمات كورونا، تنزلوا تحت انقر هنا. Okay حبايبنا، طبعا شباب هون مثل ما انتم شايفين في كثير اشياء موجودة على الشاشة. Okay حبايبنا، عندنا هون نبلش اول شيء من فوق. هون عندنا هون يا شباب مهم مكافأة تسجيل الدخول الخاص، سجل دخول. Okay هذا يعني بسجل يعني مثل ما موجود ل 19 شهر 19 ديسمبر. Okay وبتحصل على جائزة، شيء normal، شيء خفيف نظيف. هذا هو يا تسجيل يوم، تسجيل دخول يومي مشان تحصل على هاي الموتور. Okay شيء ثاني حبايبي، هلا نروح عند كريستيانو رونالدو الشيء هاي. Okay يعني حبايبنا هذا هو مثل دايما، مثل دايما حبايبنا، مثل دايما دايما لازم نلعب عشان نحصل على ال token. اول شيء لازم نلعب جيمات او ناخذ. هذا هو شباب مثل ما انتم شايفين اليوم عندنا هون play 1 game، لعب واحد، العب game احصل على هذول. عندنا هون play 2 game واحصل على هذا، ولا هي وقت 7 اشخاص بتحصل على هذول، بتاخذ booyah مرة وبتاخذ 3 booyah مرة. هون طبعا هون شباب انتم ما عم تشوفوه اكيد هون. Okay فوق play 1 game بتحصل على هذول الاشياء، play 2 game العب 3 جيمات بتحصل على الجوائز موجودة على اليمين، وبتقتل 7 اشخاص بتاخذ هالجوائز، وبتاخذ 1 booyah بتاخذ هالجوائز، و3 booyah بتاخذوا هالجوائز حبايبي. فهمتوا علي؟ امر لوس. هون عندنا في شيء اسمه تسجيل دخول، خلينا ندخل على تسجيل الدخول. هيك حصلنا على شيء جميل من فوق حبايبي، الكل يطلع لفوق، في جايزة، في شيء فوق تضغطوا عليها يعطيكم ال token. Okay حبايبي هلا ارجع حالي لهون، رجعت. Okay اللي بعده هون عندنا جائزة الكورونا، جائزة الكورونا حبايبنا مثل ما انتم شايفين على اليسار عندنا الاشياء اللي ممكن نحصل عليها على اليسار فوق فوق مباشرة، ماشي فوق. خلينا نرجع حبايبنا، هذا هو. طبعا لازم نعمل نضرب لفات. Okay نضرب لفات، عندنا هون تبديل مكافآت، شايفين حبايبنا؟ يعني تضغطون تحت بيبدلكم المكافآت يا حبايبنا. Okay يعني تقدرون تحصلون على هذا ال skin. Okay وهذا هو حبايبي، بتجمعوا وبتلفوا وانتم بحظكم تحصلوا على هذه الطاوة، ال banner تبع كريستيانو واشياء جميلة حبايبنا مثل ما انتم شايفين. Okay لما تضغطون تبديل المكافأة تحت، okay بتعطيكم ال skin اللي هو هذا ال skin البنت حبايبي. طبعا شباب موجودين على اليمين التوكنات. خلينا نجرب حبايبنا، خلينا نجرب نضرب لفه شو راح يطلع لنا. تاكيد استخدم 1 كريستال وقت ابلع. هات لنشوف. طبعا انتم شايفين فوق على اليسار يطلعونا اشياء، طبعا حظ بيض. Okay خلينا نعمل واحدة ثانية نشوف، اكيد يطلع لنا شيء جميل جدا. حظ بيض. Okay حبايبنا هذا هو بالنسبة للجوائز، جوائز كرونو. نرجع لورا. حبايبنا. طبعا هون شباب نرجع لما تروحون على اليسار كمان نفس الشيء، في مثل ما قلت لكم هون الاحداث. ثواني بس افرجيكم شغله كانت موجودة. طبعا هون شباب هون مثل ما موجودين هون بالتقويم، عندنا كل شيء ملخص للحدث كرونو اللي راح يبلش، اللي يبلش من اليوم ل 25 ديسمبر. شايفين شباب كله من 13، من 13 ل 25 ديسمبر مثل ما انتم شايفين. شايفين هون سجل دخول يومي عشان تحصل هي، وهون كمان ديسمبر اجمع عشان تحصل اللي هي. شايفين شباب هي هذا الحدث يبلش، شايفين حبايبنا التقويم يبلش 19 ديسمبر، يعني بعد كمان كم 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 يوم. okay مشان نحصل على هي. شايفين نفس الشيء حبايبنا، امر سهل، تلعب تجمع token تحصل على جوائز مثل كل الحوادث، مثل كل الاحداث حبايبنا. okay المهم اعتقد حبايبي قلت لكم كل شيء موجود، ما نسيت شيء ابدا. okay هذا نفس الشيء حبايبنا، هاي تبعت المتسابق هذول نفس الشيء. هذا الحدث راح يبلش كمان بعد 6 ايام نفس الشيء. okay okay حبايبي اعتقد الان شفنا عملنا جولة لهذا الحدث اللي نزل اليوم حبايبنا الكرام. ان شاء الله يعني استفدتوا من هذا الشرح حبايبنا. okay والصراحة يعني الحدث حلو كثير وفيه جوائز كثير كثير حلوة حبايبي مثل ما انتم شايفين. يعني نرجع نفرجيكم هذول. okay جوائز حلو يعني شيء مرتب مثل الاحداث دائما بيعملوها. okay حبايبي، حبايبنا الكرام اعتقد قلت لكم كل شيء، ان شاء الله عجبكم المقطع يا حلوين. بطلب من جميع حبايبنا لا تنسون انكم تحطون ال like وال share وتفعلوا زر الجرس حبايبنا الكرام، ولا تنسون تروحون على الانستغرام شباب وتكملون الحملة، نريد عليكم بالشراكة شباب وتعملوا تاجات للمطورين يا حبايبنا. طبعا شباب اعتقد قلت لكم كل شيء، عملنا جولة شاملة. okay حبايبنا اعتقد عملنا جولة يعني لهالحدث الجميل. okay خلينا نتاكد نشوف اذا كل شيء. لا شباب عملنا جولة كاملة حبايبنا، واذا شفتوني مثلا اذا شفت نسيت شيء راح نزلكم اياه ب story تكمله الشرح على انستغرام حبايبنا. okay هيك بكون انتهى مقطعنا اليوم يا حلوين. ماشي بشوفكم ان شاء الله بمقطع جديد. لا تنسون حبايبنا تكملون التاجات والتفاعل، انا بحاجة دعمكم حبايبنا عشان ان شاء الله ندخل وتعرفوا شو راح يصير. okay حبايبنا اشوفكم على خير، ان شاء الله عجبكم المقطع، بشوفكم مقطع جديد يا حلوين. نتمنى لكم يوما سعيد، الى اللقاء.